وبركاته. ازيكم يا اصحاب، عاملين ايه؟ النهارده جاي لكم بفيديو مونتاج جديد ان شاء الله. النهارده هنتعلم نعمل موجات صوتيه زي ما شفتوا نموذج الشرح. معانا البرنامج ده بتنزل من على جوجل بلاي عادي، واسيب لكم لينك تحميله في وصف الفيديو. نخش على البرنامج، يظهر بالواجهه دي. طبعا يبقى في صلاحيات بتداله انت اللي هي بتاع سماح وتداله. بعدين بتظهر لك بالواجهه دي. مش حابب انت الموجه دي، عايز تغيرها، تبقى داس على المربعات دي تختار اي موجه من دول. بس في حاجه حلوه بقى، شايف الموجات اللي هي الدوائر اللي زي اللي حاططها دي الموجات دي بتغير فيها الخلفيه، بتحط خلفيتك في النص كده بين الموجات، وممكن تغير الخلفيه اللي ورا. انا مختار دي مثلا، عايز اغير الخلفيه بقى. الاول عايزين نختار الاغنيه، نروح ساحبين على اليمين كده، نختار الاغنيه وبعدين ندوس عليها ماشي، وبعدين نروح ساحبين على الشمال تاني. هندوس على علامه القلم عشان نغير الخلفيه. هندوس على كلمه نغير الخلفيه اللي ورا الاول، هندوس على كلمه ايميج اللي هي التالتة، وندوس على كلمه ايميج اللي هي التانية هنا، ندوس على المربع ده، ندوس على بوكيت ايميج دي بعدين اختار صورة. لقيت الصورة ورا زي ما انتم شايفين كده اتغيرت. عايز بقى نغير الخلفية بتاعت الموجة ذات نفسها اللي هي بدل سوبر افكت دي. هنخش نفس القلم وهنجيب اللي هي قبل الأخيرة دي، وراها دايسين على كلمة ايميج، هندوس على الكولر دي، على ايميج قصدي، هندوس على بوكيت افكت زي ما احنا ما عملنا برضه. سوري بس عشان الموجات بتختلف من موجة لموجة، هختار بس موجة غيرها. عايزين نغير الخلفية مثلا، احنا كده غيرنا زي ما انتوا شفتوا في الموجة اللي فاتت، احنا غيرنا الخلفية اللي ورا عادي. عايزين بقى نغير الخلفية اللي في النص بقى من كلمة محمود دي مثلا، احط مثلا صورة. انا اختار اللي هي بتختلف من موجة لموجة، فانت عايز تغير الخلفية هوريك في كل موجة ان شاء الله. هندوس على كلمة ايميج اللي هي دي اللي هي بقى اللي قبل كلمة كونديشن 2 دي، وبعدين ندوس على كلمة ايميج دي، بعدين ندوس على الصورة دي، بعدين ندوس على بوكيت ايميج، بعدين نختار مثلا صورة مختلفة شوية، مثلا نختار دي هتلاقيها اتغيرت. هي في الموجة دي بالذات بتبقى سهلة معاك اللي هي دي كده. عملنا موجة احترافية. هنغير الموجة مثلا، نحط مثلا دي عايزين بقى نحط مثلا صورتنا في المثلث ده. هندوس على القلم ماشي، ونجيب كلمة ايميج دي، لا مش دي هنجيب اللي هي هنغير الخلفية اللي ورا الأول، ندوس على كلمة ايميج اللي هي التالتة، وندوس على كلمة ايميج التانية، وهندوس على المربع، هندوس على بوكت زي ما عملنا في الموجة اللي فاتت بالظبط. معلش هتتغير من خلفية لخلفية، فممكن دي ما تدعمش انها تعمل خلفية، فنغير بقى اللي هي خلفية المثلث. هتدوس على ايميج اللي هي دي اللي هي بعد بارت كليتشر، هندوس عليها اللي هي دي، بعدين ندوس على المربع، بعدين هندوس على كلمة بوكت زي ما احنا ما عملنا اللي فاتت. تلاقي اتغيرت كده وجات لك الصورة واسمك على وضعكم عشان هزعلكم اتغيرت عادي خالص. وكده يبقى عملنا موجات صوتية. هنخش بقى على برنامج كيم ماستر عشان اوريكم ازاي بتحط الصورة خلفية وراها عشان تعمل حاجة احترافية يعني. تخش على كيم ماستر، اختار ماسك اليوتيوب. انا مصدر، لا سوري معلش بس اوريكم ازاي بتصدروها وتنزلوها على التليفون. بتدوس على علامة التنزيل دي اللي فوق خالص دي، وهندوس على اكسبورت وهتنزل عادي. ما تعملش اي حاجه في التليفون الا لما هي تنزل براحتها يعني، ما تاخدش وقت. واهم حاجه عندك ان الاغنيه تكون مقصوصه. تقص انت الحته مثلا اللي انت هتعملها، اللي انت مثلا عايز تعملها على الموجه، وتروح حاططها تحطها هنا. ويا ريت تحش اللي هي كلمه فروس كومبليت دي تخش. انا اوريك اعلم لك على كده. وكان كده يبقى شرح النهارده،
وهنخش بقى دي كان شرح الموجات. هنخش بقى برنامج كين ماستر ونختار مثلا اليوتيوب زي ما اخترنا، ونخش نجيب الموجة اللي احنا عاملينها. انا عامل الموجة قبل كده. دي موجة عايزين مثلا احط بقى الصورة. هي الموجة دي موجودة هناك اللي هي شرطتين فوق شرطتين تحت، تعرف تجيبها. هندوس على طبقة، ندوس على الوسائط، ونجيب مثلا اي صورة، اي صورة. طيب مثلا اي الصورة دي مثلا اعمل بس نسخة. اعمل الصورة مثلا، اختار مثلا عند الصورة دي مثلا، وراح جاي عند مفتاح الصفاء وافتحه. هتحس ان فيها حشو بس هي مش حلوة بتاع مفتاح الصفاء. فانا بقى بستخدم اللي هي مجموعة. بروح اعمل ايه، بروح جاي عند شاشة وادوس عليها تعمل بس كده. كان كده شرح النهارده. متنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويا ريت تشير لينك القناة عشان عشان لاصحابك، وتدعموني عشان انزل لكم اكتر واكتر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.